السلام عليكم لي شيف. اليوم ان شاء الله غنشوفوا ان كاطو سميناه شوكولاتي اللي فيه في لاباز ديالو ان بسكوي اموند وان كريم تي اير غري و اون موسو شوكولا نوار 55 بيستوبيل. دونك اول حاجه كيما ديما غنبداو بالبسكوي ديالنا اللي بسكوي اموند اللي غنحتاجو فيه لنا البيض البيض، سكر سمول، الصفر ديال البيض، بيض اونتيي، لا بودر داموند اكبال، لا فارين و لو بور فوندو. دونك كيما ديما تنبداو بلي بلون نمونطيوهم تيتمونطاو مزيان شويه بشويه. كنزيدو السكر، نزيدو عاوتاني صفرة البيض والبيض اونتي، نخلطو شويه، نزيدو لي ماتيير سيش اللي هما لا فارين ولا بودر داموند اكبال، وفي الاخير كنزيدو الزبده دايبه. الزبده دايبه كتكون نوازيت شويه، كندوبوها كنحرقوها شويه باش تعطي داك لو غو نوازيت. دونك ملي كيطلعوا لي بلون مزيان كنقصو من لا فيتيس، كنزيدو الصفر ديال البيض وكنزيدو البيض اونتي حتى هو، نديرو واحد الدوره شويه صافي. كنسكتو الباتور، كنزيدو لي ماتيير سيش اللي هما لا بودر داموند اكبال وبيان سور لا فارين تكون طاميزي، وكنخلطوا لي دو زاباراي اللي هما البيض البيض وصفرة البيض والبيض مع لي ماتيير سيش مزيان، وكنزيدو لو بور نوازيت اللي قلنا. لو بسكوي ديالنا هو وجد، غنسرحوه في لابلاك ديالنا في السيلبات ديالها وندخلوه لو فور درجه حراره 170 ما بين 15 ل 20 دقيقه. دونك كناخذوا لابلاك، كنديروا لو سيلبات ديالنا فليكسيبون ديالنا وكنعطيوه نسرحوه. هاد لا روسيت كما قلت لكم كتعطينا تقريبا نص ديال لابلاك، نقدروا نخرجوا منها جوج ديال لي زونترومي. نسرحوا شويه البسكوي غليظ على حساب ليبيسور ديال الفليكسيبون اللي خدامين به. البسكوي ديالنا هو واجد، غندخلوه لو فور كما قلنا درجه الحراره 170 ما بين 15 ل 20 دقيقه، وندوزو للمرحله الثانيه اللي هو لو كريمو تي اير غري. من بعد ما وجدنا البسكوي اموند ندوزو للمرحله الثانيه اللي هو لو كريمو تي اير غري اللي غنحتاجو فيه الحليب ولا كريم و دو ساشي ديال لو تي اير غري وشوكولا اكبال بيستوبيل 55، لا ماس جيلاتين، سكر انفيرتي والزبده. دونك غنديرو اون غاناش بلا باز ديال هذاك لو تي، غنديرو الحليب ولا كريم، نديرو معاهم سكر انفيرتي ونديرو لي ساشي ديال لو تي ديالنا على انفيزيون مع هاد لا كريم والحليب. اون فوا يغلى نديرو سلوفان ونخليوه يطلق فيه هاد لو تي ديالنا بوندون 15 مينوت، نعاودو نسخنوه عاوتاني ونخويو على الشوكولا ولا ماس جيلاتين والزبده في الاخر. ناخدو اون باسين اللي نخلطو نديرو فيها لو ميلونج ديالنا كامل. كناخدو بابي فيلم، دونك كنخليو لانفيزيون ديالنا تطلق مده 15 دقيقه. من بعد ملي كيطلق فيها لو تي اير غري كنعاودو نسخنوها ونعاودو نخويوها على الشوكولا اكبال بيستوبي 55 ونكملو لا غاناش ديالنا. دونك من بعد ما لانفيزيون ديالنا طلقات مزيان كنحيدو لي ساشي، كنخويو على الشوكولا اكبال بيستوبيل 55، نحركو مزيان تيدوب الشوكولا ديالنا مزيان. نزيدو لا ماس جيلاتين ونزيدو لو بور في الاخر. هكا لو كريمو ديالنا كيكون واجد اللي بالتي اير غري. نخليوه دو كوتي تيبرد وندوزو للمرحله الثالثه اللي هي لو كروستيون فويتين. لو بسكوي ديالنا اموند وجد، درناه في لو سيركل اللي غيكون في لانسير ديالنا. عندنا ان ميلونج ديال لا فويتين وشوكولا اكبال بيستوبيل اولي وشويه ديال الزيت، هما اللي غنديرو اون بارتي كروكونت في لو كاطو ديالنا. غنديرو واحد لاكوش رقيقه، دونك وفوق هاد لابارتي كروستيونت اللي كاينه غادي نخويو لو كريمو ديالنا وندخلو للسورجه اللي شد فراسو يقصح. المرحله الاخرى ديالنا في لو كاطو هي لا موس الشوكولا اكبال 55 اللي غنحتاجو فيها الحليب، شوكولا اكبال بيستوبيل 55 ولا كريم.
دونك غادي نخدموها اون غاناش بالحليب وبالشوكولا 55. غنديرو الحليب ا ايبوليسيون. دونك كنديرو الحليب ديالنا ا ايبوليسيون، ملي كيغلى كنكبو على شوكولا نوار اكبال بيستوبي 55، اون باراليل كنمونطيو لا كريم ديالنا باش يكون عندنا الوقت فاش نخدمو بالزربه، سينو هاد لاموس كتكريستاليزا دغيا. دونك الحليب ديالنا غلا، غنخويو على الشوكولا. نخليو الكرناج ديالنا تتبرد، توصل لا التمبيراتور ديالها واحد 30 دوغري 32 دوغري. نمونطيو لا كريم ونميلونجيو لاموس. لا كريم ديالي طلعت، ونبدا في لو ميلونج ديالنا. كما قلنا ديما كناخذوا اون بارتي من لا كريم كنطلقوا بها لا غاناش. لا غاناش ما خصهاش تكون سخونه بزاف، يعني قلنا ما بين 30 32 درجه حتى ل 35 ماشي مشكل. الا كانت فايته 35 دونك كطيح ليكنا لا كريم، كتكون عندنا لاموس مطلوقه بزاف. دونك كنزيدوا لو غيست ديال لا كريم مونطي، ولاموس ديالنا هي واجده. دونك لي زيتاب ديالنا كاملين واجدين. عندنا لو بيسكوي اللي مع الكروستيون والكريمو، عندنا لاموس وشوكولا، وعندنا هاد لو مول اكليبس هو اللي غنخدموا به. دونك غندير لابارتي الاولى بلاموس، نسد لو مول ديالي، وندير لو كريمو لداخل اللي فيه البيسكوي والكروستيون ولو كريمو تي غري، ونكمل عاوتاني نسد بلاموس وشوكولا اللي باقا. ناخذ اون بوش دونك نعمرو لابوش ديالنا، نكملو بلاموس من فوق الكريمو اللي درنا، نعمرو لي بور هما الاولين مزيان. وكنسدو البيسكوي من الفوق. دونك المونتاج ديال الكاطو ديالنا وجد، ندخلو للسورجال دابا يقصح لمده 6 سوايع مينيموم، وندوز للمرحله الاخرانيه اللي هي لو كلاصاج. غنديرو اون ديكوراسيون بالشوكولا نوار سو فورم دي فونتان اللي غنصبغوها اون بلون، ونعاود عاوتاني من بعد غادي نرشوها بالشوكولا نوار. ابخي عاوتاني كنعاودو نصبغوها بلو بور دو كاكاو اكبال واكبال بيستوبيل 55. سي بون لا ديكوراسيون ديالنا كما كتشوفوا وجدات. نخليوها دو كوتي ونديرو الكلاصاج ديالنا عاد من بعد نفينيو بها في الاخر. دونك الكاطو ديالنا كما كتشوفوا ديموليناه هو هذا. وجدنا ان كلاصاج شوكولا اولي بسانتيون دور. ديما الكلاصاج كنقولوا لا طومبيراتور ديالو تكون ما بين 30 حتى 35 درجه. نكلاصيو ونديروه في السيبور دو بريزونطاسيون ونكملوا ليه لا ديكوراسيون. دونك من بعد ما درنا كلاصاج حطينا لو كاطو ديالنا في السيبور، درنا اون بوند بشوكولا نوار 72 اكبال هي اللي غيكون في لو تور ديال لو كاطو على هذا الشكل. ونجيبو الديكوراسيون اللي درنا في الاول نحطوها فوق لو كاطو. لو كاطو ديالنا هو واجد، نتمنى يكون عجبكم وبصحه وراحه.